Bonjour حبوباتي، azul fellawen، ان شاء الله هاتي بخير. كنتي غوارة اساكي بغي عاد خما يكوتيس كفروخ لسان تاع الطير، كيفاش يقولوا بالعربيه، la langue des oiseaux. Voilà، انا حبيت اليوم ندير شويه، عندي بزاف ما درتوش. انا ندير له اليوم الدجاج، ما نديرش اللحم، d'accord خوتي. ندير زوج حبات بطاطا وندير الثوم وندير حبه طوماطيش. عندي شوية الاخرى جيبانه، ما كانش بزاف. هنا درت مغرفه تاع الاخر اسمه في الهريسه، وهنا درت جومبو، وهنا درت ورقة سيدنا موسى، هنا درت شوية الحبق، وهنا درت هادو ما راكم تعرفوهم. Voilà، درت شوية منهم، d'accord خوتي. درك انا واش حندير معاكم؟ Bien sûr لازم نقليهم. ندير هكايا، دوك نقطع هادوما، d'accord خوتي، نقطع البصل والاخر ونرجع لكم. هادي نطيبها وحدها خوتي، هادي نطيبها ما نخلطهاش في المرقه، تجي كي شغل مسفوف. حبيت نسقيها. Voilà حبوباتي، انا درت الثوم، انا رابيتهم الثوم وحبه طوماطيش bien sûr. وانا دوك ندير شوية الزيت، voilà، زيت الحره، غير شوية ما نديرش بزاف bien sûr. وانا حابة نقول لكم اليوم ان شاء الله ترجع الانترنت تاعي. درك راني غير ندير بلا فيديو، نصور برك لين نديرها بلا فيديو ونخليها كي تدخلني الانترنت ان شاء الله. اليوم بالك على 3 ولا على 4 ان شاء الله نبدا ن partager اليوتيوب. وانا لقيت هذاك support هذا، كيفاش يقولوا له، وين تحطي التليفون. البارح لقيتهم في الدي، رحت لتما لقيتهم كاينين حتى 20 اورو، 30 اورو، 50 اورو، كل واحد كيفاش. انا نجيب صغير وهذا ما كان كيف باش نحط برك التليفون تاعي باش نقدر كيفاش نتحرك وما يديا. على بالكم خاوتي غير بواحد يد لي نتحرك، donc ما نقدرش نحبس ونعاود، نحبس ونعاود، ça se fait pas، d'accord خاوتي. ولا درك نقلي فيها. Voilà، واش قلت لكم، هذه نطيبها وحدها كي المسفوف، d'accord خاوتي. ندير لها شوية سمن، ما عنديش زبده، لازم نشري زبده، درك قريب نخلص déjà. انا نقول لكم واش ندير اليوم. اليوم نشرب معاكم، كل يوم نشربهم الزينك. Voilà، هذه هي الزينك، هذه سبيرولينا، هذه هي زرقاء سبيرولينا. كل يوم نشرب زوج هكايا، d'accord خاوتي. ملح للشعر، ملح parce que انايا خوتي طاح لي كاع شعري من القدام، وضفاري كانوا ضفاري كيفاش وراحوا كاع، راحوا لي. ولا غير نكره même ندير ال rose les ongles يا خاوتي. دوك لي وين بداو راهم يطلعوا. Voilà خاوتي، راهم بداو شوية يطلعوا. درك نشرب هادو مع زوج، بسم الله. الحمد لله. كما قلت لكم خاوتي، ظفاري درك بداو يطلعوا، هدايا مازال شويه. عندي شهر ملي بديتها وشعري بدا يطلع من القدام، d'accord خاوتي. Donc zinc والاخر هادو ما ملاح مليح، بدنا نشريهم عند la pharmacie، d'accord خاوتي. نسيت باش ندير شوية الزيت معاكم، نسيت راني عمرت القرعة تاع الحديد. Voilà، j'ai fait pas beaucoup، عمرت القرعة تاع الحديد يبقى، قلت انا نكمل فيها هدايا ومن بعد نولي لهذيك القرعة تاع الحديد. Voilà خاوتي، والله كرهنا من اللحم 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 اللحم، والله كرهت منه، والله يا خاوتي غير كرهت منه، تمني بالله غير كرهت منه، كرهت ما كانش الانترنت، كرهت حياتي. البارح كنت نجري وين نلقى شوية هادوك الاخرين ارخص شوية، ولا يا خاوتي غاليين. واحد يقول لك 19 اورو، ومن بعد 19 اورو يجي بلاصيها لك 50 اورو. ومن بعد يوصل العام تخلصي 40 اورو، بزاف. هذا جومبو خاوتي. انا ما درتش الفلفل الاحمر، ما حبيتش، شوية les épices برك ومع شوية الهريسه، ما حبيتش فلفل. voilà خاوتي. donc والله العظيم ما تقطعيش روحك، والله ما تقطعي روحك. البارح رحت ليك لقيت les fleurs، لقيت الاخرين يهبلوا خاوتي، يهبلوا. هادو كنت نبيعهم انايا في البلاد، parce que كنت عندي حانوت نبيع الورد انايا. والله يا خاوتي كي لقيتهم شعري تحل، والله العظيم شعري دار. قلت لهم هادو ما كاع كانوا في يدي. شحال لقيتو هذاك اللي كنت انا نديرو كيما هذا في ال courroie تاعي صغير، لقيتو 14 euros، ça fait 280 تاع بلاد. Décidé تاع لي هذاك. ولقيت les vases هادوك الكبار 5 اورو عاليين، هذاك عندهم كاين الورد 4 اورو، يتعشى يعيش في الماء. هذا قلت له كي نجي نشري ال vase نلقالو ال vase، ومن بعد نشري زوج نديرهم تا ومن بعد هما يولدوا، تقسمي وديري في الماء ويكبر لك، تولي تقولي شحال من ال vase عندك. هادوك شابين تاني قدام la télé، ولا ال vase كبير بصحة عالي، ماشي سمين زعما، ماشي عريض، عالي هكا قريب فات نص المترة فات. كي نجيبو تشوفوه ان شاء الله. هذاك décidé ت عليه خاوتي، الورد هو الصح. ولقيت هادوك الاخرين 9 euros 8 euros باش تحطي في الركنه هكايا وديري فوقو الورد. donc خاوتي كلش غالي، كلش غالي، كلش غالي. la douche تاعي والله لدوك مازال ما كملتش خاوتي، مازال ما شريت لهاش le meuble تاع la douche، مازال ما شريت لهاش. Donc نخليها خاوتي تتقلى شوية هكايا، ومن بعد ان شاء الله نرجع. هذه خاوتي نطيب فيها لسان العصفور. ندير فيها لسان العصفور هادية، حبيت نطيبو في الماء، d'accord خاوتي. Voilà هيطيب بالعقل برك. انا عندي اليوم l'assistante تجي عندي اليوم، ما نخرجش خاوتي، c'est pour ça عييت من الزنقة. والله يا خاوتي عييت، والله يا خاوتي غير عييت. خرجي خرجي خرجي. البارح تاني ما دخلتش حتى ل3، والله ما دخلت حتى ل3. ملي نخرج صباح ما ندخلش حتى ل3. اي لا لا محمد رسول الله. هذا خوتي على بالكم نقدر نطيبهم على خطره، parce que دجاج والاخر كساهل كاع، فهمتوا خوتي؟ ساهل الدجاج مع الاخر اسمه الجلبانه ومع البطاطا ساهلين. انا حبيت نديرهم هكا ونسقيها هكا من الفوق برك. عيينه من المرقه، عيينه، ما نديرش بزاف la sauce خاوتي، غندير غير شوية la sauce. هذا ما كان انا نحب نقليهم هكا يا خاوتي باش يجيو بنان. هكا تقدري بيها تاكلي الخبز، تاكلي كلش بيها. انا حبيت نديرها هكايا ونسقيها يا خوتي، والماء سخونة قدامي. استغفر الله لا اله الا محمد رسول الله. والله خوتي والله غير عيينا كاع. والله خوتي وين تروحوا تعياي، والله العظيم وين تروحي. ما عنديش المعدنوس كرافس، لازم هادو ما كاع دوك نشريهم دوك خوتي. هادي نغليها ولازم نغسلها.